الله معكم أحبائي. في أوروبا اليوم هناك دول بدأت تبني الملاجئ من جديد، ليس بسبب زلزال ولا خوفا من كارثة طبيعية، بل خوفا مما يسمى المسيرات الروسية. دول البلطيق الصغيرة القريبة من روسيا تعيش حالة استنفار متزايدة بعد اختراقات جوية وحوادث مسيرات أثارت القلق داخل أوروبا. لكن المفاجأة ليست هنا. المفاجأة أن هذه الدول تتجه الآن إلى أوكرانيا، الدولة التي تعيش الحرب يوميا، لتتعلم منها كيف تحمي وتستعد للهجمات الجوية. فما الذي أخافهم إلى هذا الحد؟ ولماذا أصبحت الملاجئ فجأة جزءا من خطط الأمن القومي؟ وهل تخشى دول البلطيق أن تتحول إلى الجبهة القادمة مع روسيا؟ دعونا نتحدث في هذا الفيديو حول الأمر. منذ بداية الحرب في أوكرانيا كانت دول البلطيق تراقب كل ما يحدث بدقة كبيرة. هذه الدول تقع قرب روسيا مباشرة وتعتبر نفسها في الخط الأمامي لأي توتر مستقبلي مع موسكو. لكن خلال الأشهر الأخيرة بدأت المخاوف ترتفع بشكل أكبر، خصوصا مع تكرار حوادث دخول طائرات مسيرة إلى أجواء هذه الدول. وقبل أيام فقط أعلنت ليتوانيا عن رصد طائرة مسيرة قرب حدود بيلاروسيا، وتم تشغيل أنظمة الطوارئ بسرعة. الرئيس ورئيس الوزراء نقلا إلى ملاجئ تحت الأرض، بينما طلب من بعض السكان الاحتماء. ورغم أن الحادثة انتهت دون هجوم، إلا أنها كشفت شيئا مهما جدا، وهو أن دول البلطيق بدأت تتعامل مع خطر المسيرات وكأنه تهديد حقيقي قد يحدث في أي لحظة. لكن لماذا تتجه هذه الدول إلى أوكرانيا تحديدا؟ الجواب بسيط: لأن أوكرانيا أصبحت تمتلك أكبر خبرة في العالم تقريبا في التعامل مع الهجمات بالمسيرات والصواريخ. ومنذ سنوات تعلمون يوميا هناك ضربات وغيرها من الأمور، ما أجبر الأوكران على تطوير طرق سريعة لبناء الملاجئ والتحصينات. واليوم هناك شركات أوكرانية متخصصة في تصميم ملاجئ مقاومة لهذه الضربات والهجمات. وبعض هذه الملاجئ يبنى تحت الأرض وبعضها فوق الأرض باستخدام هياكل فولاذية خاصة. المهم بالنسبة لدول البلطيق ليس فقط شراء الملاجئ، بل تعلم الخبرة العملية من الأوكرانيين، أي كيف تتصرف الدولة في الساعات الأولى من الحرب، كيف تحمي، كيف تخلي المناطق، كيف تقلل الخسائر عندما تبدأ الهجمات الجوية. المشكلة الكبرى بالنسبة لدول البلطيق أن مساحتها صغيرة جدا مقارنة بأوكرانيا، وهذا يعني أن أي هجوم واسع بالمسيرات في حال حصل قد يكون تأثيره سريعا وخطيرا. في أوكرانيا أحيانا تستطيع المدن توزيع الخطر بسبب المساحات الواسعة، أما في دول البلطيق فيمكن قول الكثافة السكانية والمدن القريبة من بعضها تجعل الوضع أكثر أهمية. والأخطر من ذلك أن روسيا طورت بشكل ضخم إنتاج الطائرات المسيرة كما يعتبرون هم، وبالتالي بحسب بعض المسؤولين الأوكران باتت موسكو تطلق مئات المسيرات والصواريخ خلال ليلة واحدة فقط، والهدف هو الضغط على الدفاعات الجوية وإغراقها بعدد هائل من الأهداف. وهنا تخشى دول البلطيق أن تواجه سيناريو مشابه، خصوصا أن قدراتها العسكرية أصغر من قدرات أوكرانيا. وطبعا حتى فيما يتعلق ببعض الأمور، سوق العقارات بدأ يتأثر بهذه المخاوف. في بعض مدن البلطيق بدأ الناس يبحثون عن مقاول شقق تحتوي على أقوية أو غرف محصنة، يحاولون البحث عن أماكن صالحة كملاجئ. وهذا يوضح كيف غيرت الحرب في أوكرانيا طريقة التفكير لدى البعض في الأمن والحياة اليومية. قبل سنوات كان الحديث عن ملاجئ يبدو وكأنه من زمن الحرب الباردة، أما اليوم فقد عاد بقوة إلى أذهان بعض الأوروبيين. في الوقت نفسه تحاول حكومات البلطيق إرسال رسالة واضحة أنهم يستعدون مبكرا ولن ينتظروا الحرب حتى تقع. ولذلك نرى زيادة في الإنفاق العسكري وتطوير الدفاعات الجوية والتعاون مع الناتو، والآن أيضا الاستفادة من الخبرة الأوكرانية. فالخوف ليس فقط من حرب شاملة، بل من حوادث صغيرة أو اختراقات مفاجئة قد تسبب حالة ذعر كبيرة. والسؤال الأهم الآن: هل تتحول حرب أوكرانيا إلى نموذج جديد للحروب الحديثة في أوروبا؟ حروب تعتمد على المسيرات الرخيصة والهجمات الجوية المكثفة والضغط النفسي. الكثيرون من المسؤولين الأوروبيين بدأوا يعتقدون ذلك، ولهذا السبب لم تعد الملاجئ مجرد مبان إسمنتية تحت الأرض، بل أصبحت جزءا
يعني من الأمن خطط الأمن القومي في دولة كاملة. وإضافة إلى ذلك في النهاية يبدو أن دول البلطيق تنظر إلى أوكرانيا ليس فقط كدولة تخوض حربا، بل كدولة تملك خبرة قد تحتاجها بعض هذه الدول مستقبلا. ومع استمرار الحرب وتزايد هجمات المسيرات، يعني الأمور في القارة الأوروبية في بعض الدول تدخل مرحلة جديدة، هكذا يعتبر بعض مسؤوليها سواء دخلوها أم لا. وبالتالي يحاولون الاستعداد لهذه السيناريوهات كاملة. أحبائي، هل تعتقدون أن هناك مبالغة في هذه المخاوف، أم أن ما يحدث في أوكرانيا قد يتكرر في دول أخرى؟ أتمنى من حضراتكم كتابة آرائكم في التعليقات، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.